صباح النور البنات، ان شاء الله راكم بخير وكل شيء مزيان. اليوم غادي يكون فيديو خفيف ظريف. علاش؟ حيت غير بغيت نتقاسم فيه شي حاجه معكم كالعاده. المهم ما عرفتش تكون شي باش ما نغبرش عليكم بزاف، او ميم طون ما كنحطش اي حاجه وما كنبغيش نبان غير هكاك. الوغ اليوم من بعد ما حطيت وليداتي في المدرسه كان عندي خاصني ندير دي كورس قلالين ماشي شي حاجه. الوغ مشيت درت لي كورس ديالي ومن بعد حسيت براسي بانني باغا نتمشى. الوغ قلت هذه هي الفرصه، شقه ما كيتسالاش، وبما انه مخليه اليوم ولادي في لاكونتين يعني نقدر نتحرك وبلا ما نبقى مستريسيه مع الوقت وخاصني نرجع. صورت لكم دابا غادي تشوفوا من بعد هاد المقدمه الصغيره. صورت لكم واحد المحل هنايا عندنا، ما عرفتش فين غادي يكون. المهم انا غير كفكره اللي مثلا عندها ما شافتوش او لا يقدر يكون عندكم. شوفوا حتى نتوما في ديبارتمون فين ساكنين، في بلاصه في المدن فين ساكنين، شوفوا واش عندكم. هو مغازان زوين، فيه بزاف ديال الحوايج، فيه اتات، فيه العاب، فيه كوسميتيك، ولكن انا عمر ما شريت صراحه منه كوسميتيك باش ما حيت ديما كيعجبني نكون صادقه معكم. فيه انا اللي كيعجبني فيه بزاف. كاين فيه كما قلت لكم الاثاث ديال الدار، سوا صال دو بان، كويزين، صالون وكل شيء. فيه العاب للدراري و هادشي علاش مشيت الصباح. كان حيت بنتي تهرست ليها لابوسات ديال المونيكا، ومن تما منين كناخذها فريمون زوينه وصحيحه، دايره 10 يورو. غادي نوريها لكم دابا باش ما يكونش الفيديو طويل. هي اللي خديت، وهذه راه وقيله شي الثالثه ولا الرابعه اللي كتهرس، لحقاش ما كتستعملهاش غير المونيكا، كتبقى تلعب بها حتى هي. ولكن زوينه بهذا لو بري، فريمون زوينه. غادي تشوفوا معايا تصاور من بعد البنات ديال الحوايج اللي كيكونوا هنايا، حتى البنات اللي كيوجدوا مثلا لانيفرسير ديال ولادهم او لا، كاين فيها كل شيء. داكشي زوين. حتى الا بغيتي تصوبي لا شومبر ديال وليداتك، غادي تشوفوا معايا تصاور من بعد، وان شاء الله يعجبكم وتمشيو علاش لا. وحتى الاثمنه مناسبه. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم، البنات اللي مثلا انا اشم ديما سبق وقلت لكم كناخذ من اشم، ولكن اللي مثلا ما عرفتش، كاين بنات اللي غيكونوا ما عارفينش، يقدروا يديروا لابليكاسيون ديال اشم في التليفون وكيستافدوا من دي كود، بحال كيصيفطوا لك موان 10% او لا دي فوا كتكون موان 20 موان 25. وحتى ملي كيكون لانيفرسير ديالك حتى هي كيكون عندك كادو، كيكون عندك واحد الريدكسيون كتستعمليها. انا سوفون كناخذ من اشام ديجا كاليتي زوينه، التوب زوين، عندهم لي موديل ديال الحويجات ديال البنات غزالين وحتى الدراري زوينين. الوغ اليوم صراحه قلت غير نضرب دوره نشوف، او ميم طون كان عندي واحد في لابليكاسيون صيفطوا لي كوم عندي واحد 10% اللي مازال فاليد، غادي تسالى في الاخر ديال هذا الشهر 10. قلت نشوف الا لقيت شي حاجه. الوغ ما صورت لكمش عشان مي غادي نوريكم غير انا شنو خديت سروال هذا الولدي. هانتوما البنات انا كتعجبني بزاف لا كاليتي ديال اشام، داير 10 يورو جين وفريمون زوين. وخديت هاد التريكو، هو كيعجبوه بالكابوش. هذا البنات كان داير 25 يورو، خديته ب 8 يورو. هذا البنات كتشوفوا في اشام راه كيكون واحد البليصه فيها مكتوب فيها ديرنيير شانس. الوغ كيكونوا فيها حويجات دي فوا اللي كتكون مثلا بياسه وحده من الحاجه بحال هذا، راه كان مع حوايج بزاف اخرين لي تايم مختلفين، ولكن انا عجبني. وكما قلت لكم بما ان انا ولدي كيعجبو الكابوش وكيعجبو هاد الستيل، خديته ولقيت لاطاي ديالو. الو ما فلتوش، كما قلت لكم كان 25 يورو، رجع ب 8 يورو. فوالا هادشي اللي خديت غير جوج حويجات و بروفيتيت من هذاك لو كود ريدكسيون اللي كان عندي 10% وخديتهم. هذا فيما يخص هادشي اللي درت هذا الصباح. وحاجه اخرى اللي بغيت نضيفها صافي ومن بعد غادي نخليكم تفرجوا في المقتطفات اللي درت، هي ايفروشي البنات. خديت هاد الشامبوان
وخديت هاد السيروم. قريت عليه لي زافي زوين بزاف. البنات اللي كيصوبوا شعرهم بالبلاك ولا بالسيشوار او لا، هذا غزال اونتي كاس. و pour les cheveux abîmés هو ان سيروم فورتيفيون فريمون. لي زافي اللي قريت عليه زوينين وانا استعملته البارح، عجبني لا تكستور ديالو. كريم، هو كريم، والريحه غزاله. وفعلا منين كنت كنصوب شعري ما كتمش ديك الريحه ديال الحراق وهذا، و حسيت بانه فريمون بحال شغادي نقول لكم، بحال اللي زاد رطبو. انا شعري ديجا رطب وخفيف، ولكن بحال اللي زاد عطاه داك خفيف، رطب اكثر، بحال اللي تقولوا ابري شامبوان. وهذا سون غانسي البنات. المهم اللي مهتمه هو هذا السيروم، راه كاين في ايفروشي، وانا خديت معاه ان شامبوان. كيعجبوني لي شامبوان دايوغ ديال ايفروشي البنات، راه زوينين. كاين ديال القشره، كاين الا بغيتي يعطيك شويه الفوليوم، كاين بزاف. المهم تدخلوا نتوما للسيت وتشوفوا. غير انا البنات هاد لا كوموند انا كنت ديجا دزت الايفروشي وشفت بعيني الاثمنه وهذا، وكنفضل نكوموندي باغ انترنت حيت كيكونوا سوفون كيكونوا دي كود برومو اللي كينقصوا وكتزيدي رابحه او ميم طون كينقصوا الثمن. مش انا نقول لكم ماشي كلشي كيكون ناقص الثمن، ولكن غالبا بالكود كتربحي شي حاجه. مثلا انا كومونديت هذا وهذا، يعني السيروم او شامبوان كومونديتهم بجوج، ربحت معاهم كادو. ربحت معاهم هذا لو ميسيلار ديال اون بلوس، هذا زويون كنت ديجا جربته. وهذه اون كريم دو جور حتى هي اليكسير جونيس، حتى هي زوينه. هاد لاكام ديجا انا مجرباها مزيانه. داكشي علاش دابا منين شفتها كادو منين كنت كنعمر باش ندوز لا كوموند، قلت حتى هي ناخذها. ومعاهم ماسكارا. البنات اللي كيبغيو يديو لخوتهم لعائلاتهم ولا يعني زوينين. انا هذه ماسكارا اول مره، عمر ما جربتها. مجربه ديجا وحدين اخرين، ولكن هذه اول مره. عجبتني صراحه، عجبتني زويونه. انا ما كنستعملش الماسكارا بزاف، ولكن هذه عجبتني. يعني البنات اللي مهتمه تاخذ من ايفروشي في الانترنت غير من السيت، وكتربحوا معاهم. وانا الغرض ديالي هذا النهار يعني غير باش كما قلت لكم غادي نوريكم المغازان، غادي تشوفوا الصور. ثاني حاجه بغيتكم تستافدوا من لابليكاسيون ديال HM. البنات اللي ما عندهاش او ما كتستافدش منها او ما كتردش البال، حيت راه كيكونوا لي ريدكسيون، حيت بزاف اللي كاين ما كيردش البال. المهم انا قلتها. و ايفروشي صراحه احسن الا خديتو من الانترنت كما قلت لكم باش تستافدوا من لي كود برومو. ما غاديش نقول لكم انا الكود اللي استعملت، غادي نقول لكم في جوجل غادي تابيو كود برومو ايفروشي، راه غادي يعطيوكم بزاف. سينو اللي مهتمه باغا هادشي اللي خديت انا تواصل معايا في كومونتير، غادي نخلي لها الكود اللي خدمت انا. وهذا الشيء اللي كاين هذا النهار، يعني غير كما قلت لكم للافاده دغيا. وان شاء الله نتمنى ما يكونش الفيديو طويل عليكم. غادي نقول لكم بدايه اسبوع موفق ان شاء الله، والله يعاونكم ويعاوننا على وليداتنا، والله يسهل على الجميع، ونهاركم مبروك. السلام عليكم.